عرفتن اللعبة؟ توصل لهنا قبل تضرب الثانية بهذا الروى بوجهها. يعني هاي وطب بوجه زهراء. يعني بس اللي يوصل لهنا. الاول واحد يوصل، اذا هي وصلت هي تضربك بوجهي. واحد، اثنين، ثلاثة. الله، بسرعة بسرعة بسرعة، يلا استعجلي. انت لا تظل تباوعين زهراء، ما لك علاقة بزهراء. لا، هاي. ولك ما لك علاقة. راح توصل وتبعدك. حتى لو اضرب هاي بوجهها، اضرب هاي بوجهها. بسرعة بسرعة. راح توصل. اضرب هاي بوجهها. لا، هي ضربة بوجهك، احنا ايش اتفاقنا؟ بابا، لين يوصل لي توصل لي. حتى بوجهها، حتى بوجهها، يلا يلا.